مجلة المشاهد. لا تنسى الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندنا واحد البيدو مقطوع عليه اليد، هذا بيدو نقي كنشربو فيه وكنستعملوه وما بغيناش نلوحوه ونبدلوه، بغينا نبدلو ليه هاد اليد اللي مقطوعة. أول حاجة غنديروها غنحيدو هاد اليد المقطوعة، هي الأولى. أول حاجة نعملها هو قطع هذه اليد التي لم تعد صالحة. وردوا البال على حساب يديكم، على حساب سميتو. من الأحسن يستعمل بنادم شي حاجة اللي ماشي بحال الموس ولا شي حاجة بحال المنشار ولا شي حاجة. من بعد غنجيبو واحد البيدو بحال هذا قنينة، واخا ما نقية واخا ما سميتو، حنا بغينا فيها غير ديك اليد، بغينا نحتفظو حنا على هاد البيدو اللي نقي اللي عندنا. هذاك الاخر لقيناه ما عرفنا واش نقي، ما عرفنا واش كان فيه الماء، ما عرفنا، حنا بغينا غير ديك اليد ديالو فقط. غنحاولو نحيدوها ونديرو الموس من التحت ولا حديده ولا شي حاجة رقيقه باش نطلعو دوك الضريسات ديالها. الموس نديروه من التحت ونطلعو ديك الضريسات وحده بوحده، دوك السنيات اللي كيشدو داك اليد نطلعوها وحده بوحده وبحذر باش ما نجرحو يدينا هكا، وما نرخيوها، نبقاو نطلعو ونزيرو بحال هكا بحال هكا. ها دير المنشار ولا موس من التحت تبقى تطلع هذوك الطريفات باش يطلعوا للفوق هكا هكا بشوية، وحده بوحده بلا ما تسرف، لا تتسرع، وحده وحده. هنا طلعنا هاد الجهة، نطلعو هاد الجهة الاخرى. هكذا نطلعو سنة بسنة، وحدة بوحدة هكذا هكذا، وحدة بوحدة، وندورو. ها دورو طلعو وحدة بوحدة وحدة بوحدة حتى تكملهم. في الاخر غتشوفوا النتيجة. وما تنساو الاشتراك في القناة، راه مهمة، حاجة مهمة وفيديوهات مهمة كنشاركهم في هذه القناة. شارك باش ما يفوتك واحد عدد ديال الفيديوهات مهمة. هذه راه مجلات المشاهد، مجلة تفيدك وتفيد أجيال قادمة. ما تنساش الاشتراك في القناة. ها حنا حيدنا هذا اليد، اش غنديرو؟ غنطلعو هاد السنينات الفوق بحال هكا، يطلعو للفوق بحال هكا، ندير لهم نعمل لهم بحال هكا كيطلعو للفوق، غنطلعوهم كاملين للفوق صافي، ونديرها هنا ونضغطو مزيان باش تهبط مزيان لتحت. ها حنا كملنا العملية. يلا دعمونا بالاشتراك والجيمات وشكرا. قناتكم تشكركم على مشاهدتكم لهذا الفيديو. إلى اللقاء في فيديو آخر، وشكرا لكم. لا تنسوا الدعم بالاشتراك واللايك، وشكرا وشكرا وشكرا.